رجعت للدار في ديك الليلة وضربتها بواحد النعسه حتى الصباح تنفيق. فطرت وتحركت نيشان لل boîte. فاش وصلت الوقيته بقيت واقف مع خونا في الله وجالسين، فوق ما تيجي شي واحد تنحلو ليه الباب ويدخل. خلاص الا كان عارفو هاد خونا هذا، ما الا ما كانش عارفو كان من شي وحدين اللي فيت لهم دايرين الصداع هنايا ما تيدخلوش. المهم بدينا واقفين انا وياه تماك وتندويو شوية، غادي وتيتطلق معايا في الهضرة. دازت وقيته حتى وصلت 12 ديال الليل، دخلنا وبدينا كنشوفو الاجواء لداخل كي دايرة. توصلت الجوج صافي، ديك الوقيته سدينا ال boîte وتحركنا. مشيت انا للدار وضربتها بنعسه حتى الصباح. فقت ولقيت التليفون تيصوني، طليت على شكون اللي كيصوني لقيتها منال هادي. جاوبتها وقلت لها اش تما فيقتيني من الناس. قالت لي اسمح لي بزاف ولكن بغيتك فواحد الحاجة. قلت لها شنو هي هاد الحاجة هادي؟ قالت لي ممكن تجي عندي الفيلا. قلت لها ولكن علاش؟ قالت لي غير اجي موجده لك واحد المفاجاة. قلت لها مفاجاة؟ دخلتي لي الشك. قالت لي غير اجي. ديك الوقيته قلت لها صافي، نمت وبدلت حوايجي تميت قاصد الفيلا في واحد الطاكسي. وصلت نزلت صونيت ليها قلت لها انا راني قدام الفيلا. قالت لي صافي انا غادي نحلك دابا الباب. دازت واحد الدقيقة عاد باش كنشوفها حلات الباب وهي موراه، تتبان ليا لابسه واحد اللباس اللي مفروش شوية. ديك الوقيته انا حشمت وهبطت راسي، واني واخا هكاك عيطات ليا وقالت لي اجي دخل. المهم مشيت لعندها وسلمات عليا بالوجه وتمينا غاديين وداخلين قاصدين الفيلا. قالت لي واش لاباس عليك؟ اسمح لي بزاف لا فيقتك. قلت لها لا اصلا هاد الوقيته فاش تنفيق، غير اليوم تعطلت شوية وصافي. قلت لي المهم راني موجده لك واحد المفاجاة. قلت لها شنو هي هاد المفاجاة؟ قالت لي كنت قلت لك من شحال هادي بلي ما كنطيبش في الدار ياك؟ قلت لها كنتي قلتيها ليا. قالت لي قول لي بصراحة اشنو ديك الوقيته فاش قلت لك بلي ما كنطيبش في الدار شنو طاح عليك في راسك؟ واش حيت تنعكز ولا حيت ما كنعرفش نطيب؟ قلت لها بصراحة ما نكذبش عليك ولكن بجوج بهم طاحوا على راسي. قالت لي يعني كنتي كتفكر بلي ما كنعرفش نطيب؟ قلت لها قالت لي صافي انا اليوم موجده واحد الغديوه اللي زوينة، داكشي علاش عيطت لك باش تجي تتغدى معايا، حيت تيجيني الملل بزاف وباش تعرف بلي كنعرف نطيب، ولكن غير تيجيني الملل ناكل بوحديتي في الدار داكشي علاش. قلت لها هادشي علاش مفيقاني في الصباح وقايله لي اجي، حسب لي ما نعرف شنو طاري، وهذه هي المفاجاة اللي كدوي عليها، حسب لي انايا موجده لي شي حاجة اللي ناضيه. قالت لي ياك ما عجبتكش هاد المفاجاة؟ قلت لها لا غير ضحك معاك. قالت لي راني عارفه. قالت لي ها انت نقص في داك ال fauteuil وتسناني، انا غادي نمشي نشوف داكشي واش طاب ولا مازال. قلت لها علاش غادي نتغداو من دابا؟ قالت لي لا حتى توصل ديك الجوج، غير بغيت نطلع عليه واش طاب ولا مازال، باش الا طاب نطفي عليه البوطه. قلت لها صافي انا كنساينك هنا. قالت لي ها انت شعلت التلفازه، وإلا خصاتك شي حاجة نوض للثلاجه كلشي كاين تماك. قلت لها صافي. ديك الوقيته شفت في ديك التلفازه كتبان لي التلفازه قد الحيط اللي عندنا في البيت اللي كنجلسو فيه. المهم زيد ديك ال télécommande اللي قالت لي كاينه تماك وبديت تنقلب فيها وغير تنبرك على الله حتى شعلتها. مع شعلتها تيبان لي واحد الفيلم، ما عرفتش كيفاش نبدل القناة، داكشي علاش حطيت ال télécommande وبديت كنتفرج. كيبان لي هاد الفيلم هذا واقيلا في شي شكل. المهم راكم عارفين منين قلت هاد النوطه هادي غادي تفهموني. المهم دازت واحد 10 دقائق حتى كنشوفها جات وريحات حدايا وبدات كتفرج. قلت لها اشنو واش طاب الغدا؟ قالت لي راه طاب، راني طفيت عليه. شافت واحد الساعة اللي معلقه في البيت اللي كبيرة بزاف، وهي تقول لي غير غادي توصل ديك الجوج بحال هكاك غادي نحط الغدا، ياك ما فيكش انت الجوع بعدا؟ قلت لها لا. بدات كتشوف في التلفازه وهي تقول لي بدي هاد الفيلم هذا. قلت لها علاش كتفرجي فيه؟ قلت لي كنموت عليه. قلت لها صافي انت عرفتي شنو غادي ديري، بدلي لنا شي ناشيونال جيوغرافيك ولا شي قناة واحدة اخرى اللي تكون في شكل، انا هادشي ما عزيزش عليا. قالت لي علاش ما عزيزش عليك؟ غادي يعجبك بزاف، انت غير ثق بيا. بنت العبد هادي باغا تلصق فيا الافلام التركية بزاف. المهم درت لها خاطرها وبديت كنتفرج معاها حتى تبان لي واحد اللقطة اللي في شكل. راكم عارفين الافلام التركية تيكونوا فيهم القاتل اللي كثير، من الا ما كنتيش كتفرج في دوزيم، ملي كنتي كتفرج في دوزيم وتتقول باللي كيدوزو شي لقطات اللي في شكل، فراه غير كضحك على راسك وصافي، حيت دوزيم اصلا تيبغيو يديروا راسهم باللي فقه. المهم الخبار في راسكم، ما عرفتش راسي شنو درت ديك الوقيته، حتى كنلقاها وصلات 4 ديال العشية، ما فهمت والو. المهم واخا هكاك ما طراش شي plan اللي خايب، ختنا في اللعنة تحطات الغدا وبدينا تناكلو، طفينا التلفازه خلاص، بدينا تناكلو حتى وصلت ديك 6، عاد باش بدينا كندويو عاوتاني عادي بحال اللي ما طاري والو. صافي ديك الوقيته انا تاقلمت مع ال plan ودرت راسي بحال راه ما طرا والو. المهم بدينا جالسين حتى وصلت ديك 11 ديال الليل، عاد قلت لها غادي نتحرك للدار، حيت في ديك الوقيته قبل من 11 ما بغاتش كاع تخليني نمشي. قلت لها غادي نتحرك للدار، قالت لي عافاك جلس بات معايا. قلت لها الشريفة ما كفاكش غير هادشي هذا اللي طرا، بغيتي نزيدو شي حاجة اخرى ولا شنو؟ قالت لي صافي انت شوف هاك ال contact ديال الطوموبيل سير بها الليل هذا. قلت لها وليتي كتخافي عليا ولا شنو؟ قالت لي اصلا من الاول وانا كنخاف عليك. بقيت كنشوف فيها، شديت من عندها ال contact، قلت لها شكرا بزاف. قالت لي انت اللي شكرا لك واسمح لي لا صدعتك معايا اليوم. قلت لها لا عادي ماشي مشكل. ديك الوقيته تميت قاصد الباب ديال الفيلا، حليتو وشديتو مورايا، تميت قاصد داك الباب الكبير، حليتو وخرجت، لقيت الطوموبيل مبلاصيه قدام الفيلا، مشيتو حليتها، دخلت وركبت، ديماريت. الحمد لله كان عندي permis، كنت دوزتو ما يلاه دوزت العام الاول ديال الباك. ديك الوقيته تحركت، تميت قاصد الدار. الحمد لله الليل هذا بنادم ما غاديش يكون كتير في الحي، اما كان غادي يتجمعوا ليا كاع البراش ديال الدرب ويحسب لهم واش راني غير جاي من برا. المهم بلاصيت الطوموبيل قدام الدار، نزلت وحليت الباب وتميت غادي وقاصد السداري اللي كنعس فيه، ضربتها بنعسه حتى الصباح تنفيق، وكنسمع بحال الوالدة كتهضر مع الوالد. مشيت وكنطلع من السرجم، لقيتهم واقفين على ديك الطوموبيل وكيدويو، كحسب لهم بلي شي واد وقيله اللي جا بلاصة تماك. ديك الوقيته مشيت لعندهم وقلت لهم مالكم؟ قالوا لي شي واحد جاب الطوموبيل هادي وبلاصتها قدام الباب. قلت لهم وداك الواحد هو انا. شافت فيا ديك الوقيته الوالدة وهي تقول لي سير ولدي، سير ولدي تكرها، وقيله مازال ما وقيله البارح راك ما نعستيش مزيان. قلت لها الوالدة راني نداوب معاك vrai، الطوموبيل هادي راه انا اللي جبتها. ديك الوقيته جبت ال contact من الجيب ديالي وانا نحلها. شاف فيا الوالد وهو يقول لي منين دبرتي عليها؟ قلت لهم يلاه ندخلوا بعدا. ديك الوقيته دخلنا للدار، قال لي الوالد قول لي منين دبرتي عليها؟ قلت له عقلتي على داك الدري اللي قلت لك دبر لي على خدمة البارح، تعطلت بزاف في الخدمة، داكشي علاش عطاني ال contact وقال لي هاك سير بها. قال لي والله الا هاد صاحبك هذا اجي ما توريه لياش نتعاشر معاه حتى انا. قلت له الوالد يهديك الله اش تقول علاش انت بعدا عندك ال permis؟ قال لي وعلاش داك الموتور باش كنسوقو؟ قلت له الوالد هذاك راه غير موتور، واش موتور غادي تقارنو مع طوموبيل؟ قال لي مالك انت زعما عندك permis صافي راك صانع دمياطي لينا، هاكا راه حاطو في الدار وصافي. قلت له انا الحمد لله بعدا فادني البارح، اجي بعدا واش ما خدامش اليوم؟ شكاه ما مشيتيش؟ قال لي اليوم repos، داكشي علاش اللي ما مشيتش. قلت له مزيان بعدا تجلس ترتاح لك شوية. قال لي داكشي اللي كاين، وانت واش خدام اليوم ولا لا؟ قلت له ضروري غادي نمشي مع 7. قال لي صافي ولدي الله يسهل عليك. ديك الوقيته تميت قاصد الدري اللي كنتكا فيه، ما وصلت له تنشوف التليفون ديالي كيصوني. جاوبت لقيتها منال هادي اللي كتصوني، جاوبتها قلت لي الو صباح الخير. قلت لها صباح الخير لاباس عليك الصاد؟ قلت لي كيفاش الصاد؟ قلت لها ياك بخير بعدا. ديك الوقيته صافي فهماتني بلي غادي نكون في الدار وباينه بلي مباغيش نبين بلي كندوي معاها. قلت لي واش حداك شي واحد؟ قلت له اييه والله الا كلشي بخير الحمد لله. قالت لي المهم بغيت غير نقول لك هاد العشية هادي ان شاء الله دوز عليا للدار باش نمشيو انا وياك بالطوموبيل. قلت له صافي يكون خير، العشية ان شاء الله ونتلاقاو تما. صافي ديك الوقيته قطعت عليها. بدا تيدوز الوقت، توصلت ديك 5، تغديت مع مالين الدار وركبت في الطوموبيل وسميت قصد الدار ديال منال. وصلت قدامها وبديت تنكلاكسوني. ديك الوقيته حلت عليا الباب، تتبان بلي مازال ما لبساتش. قلت لها واش مازال ما لبستيش؟ قلت لي انت دخلت تسناني، انا غادي نلبس بالزربه وديك الساعة ونمشيو. قلت لها صافي. دخلت معها لداخل وريحت في واحد ال fauteuil. جاني العطش بزاف، مشيت طليت على ديك الثلاجة لقيت فيها جميع الانواع ديال الموناضات، وحتى الشراب حتى هو كاين بوحديتو. ديك الوقيته هزيت واحد هاواي وبديت تنشرب فيها. سالات ختنا في الليل لبسات الحوايج ديالها، موراها وحنا نخرجو انا وياها من الفيلا. ركبنا في الطوموبيل وتمينا قاصدين ال boîte. وصلنا وانا اللي كنت سايق، تيبان لي داك البوديغارد اللي كنريح معاه قدام ال boîte كاين تماك، بدا كيشوف فيا. نزلنا انا وياه وبلاصيت الطوموبيل قدام ال boîte، دزت من حداه وسلمت عليه. قلت له انا غادي ندخل نلبس حوايجي وديك الساعة غادي نجي نتكوانا حداك. قال لي صافي سير. دخلت لداخل ومشيت بدلت الحوايج ديالي. موراها رجعت وانا واقف حداه، بدينا واقفين حتى كينطق وقال لي واش بينك وبين هاد البنت هادي شي حاجة؟ قلت له شنو بالك؟ قال لي بان لي بلي ختنا في الله طايحة فيكو لواحد الدرجة اللي كبيرة بزاف، تدير فيك شي شوفات في شكل، ولكن منين طايحة فيك؟ علاش مخدماك في هاد ال poste هذا؟ قلت له غادي نعاود لك هاد ال plan ولكن ما غاديش تيقني. قال لي غير سير عاود، يلا ندوزو الوقت، الناس راه جاني الملل انا يا صاحبي. قلت له في خبارك قبل ما نجي نخدم معاك انايا كنت كندوي انا وياها، وقلت ليها الا بغيت كاع نخدم انا هو مول هاد ال boîte هذا، والفلوس اللي غادي نبدا ندخل غادي نبدا نفرقهم انا وياها، ولكن انا ما بغيتش واختاريت انني نخدم هاد الخدمة هادي بدلا على ديك الخدمة. قال لي حتى لا صاحبي جمع السلوقيه ديالك. قلت له ها اللي قلت لك، كنت عارفك في الاول باللي ما غاديش تيقني، المهم لما تيقتيش غادي تمشي غير تسولها وغادي تفهم. قال لي لا صاحبي بغيتي نسولها باش تجري عليا؟ قلت له ما نعرف الا سقبك الشيطان. قال لي سير كمل، علاش ما بغيتيش تخدم ديك الخدمة؟ قلت له بلانات كتار في ديك ال plan، منهم انني ما درت حتى شي لعبه باش انني نخدم في هاد الخدمة هادي، داكشي علاش قررت انني غادي نخدم غير هاد الخدمة هادي عادية وصافي، وغادي نحس بها باللي خدام خدمة بارك كتافي وكندخل فلوس اللي حلال. قال لي عندك الصح، اجي قول لي بعدا شحال دايرة لك انت في ال salaire؟ قلت له قبل ما نقول كنقول لك عاوتاني غادي تقول لي طلقت عليك السلوقيه، الله ما بلاش. قال لي المهم انا بعدا راه دايرة ليا 3500 درهم. قلت له عرفتي كنقول لك انا شحال دايرة ليا؟ والله تتحقد. قال لي غير قول لي بالرجوله والله تضريتيني في راسي. قلت له دايرة ليا 8000 درهم. بدا كيشوف فيا قال لي انت اخويا راك زدتي فيه والله، واش بوديغارد غادي يخدم 8000 درهم للشهر؟ ما يمكنش. قلت له كاينين اللي كيخدموا 8000 درهم للشهر. قال لي ولكن هذوك اللي كيكونوا تيحضيو بلانات اللي كبارين ولا تيكون garde corps ديال شي واحد بحال هكا اللي مشهور، اما انت راك خدام غير في boîte عادي. قلت له ولكن ختنا في الله بغات تتعامل معايا داكشي علاش. قال لي ماشي بغات تتعامل معاك، هي راه مزعوطه فيك داكشي اللي دايرة معاك هاد ال plan هذا. قلت له زعما؟ قال لي واش كنقول لك من الصباح اصاحبي؟ قلت له ما نعرف، يقدر يكون شي plan واحد اخر. قلت له المهم صافي نسى علينا هادشي، الصدق جاي غادي تسمعنا غادي تصدق مقرده علينا بجوج، اللهم بلاش. بدينا مريحين انا وياه وتندويو في بلانات بزاف. بداو تيدوزو ايامات حتى دازت واحد 5 ايام، خونا في الله وليت معاشرة انا وياه وما تنتفارقوش. بعد الخطرات كاع تنتلاقاو برا تنضربو قهوات وتنتحركو في حالتنا. اما ختنا في الله منال وليت انا وياه شي حاجة بزاف على في relation، تولينا تنتلاقاو بزاف. حتى لواحد النهار كنا مريحين انا وخونا في الله برا، كانت التجويه 11 10 بحال هكاك. تيبان لي خونا في الله داك عشير ساره جاي قاصدني، مشحال هادي مشتو لا هو ولا ساره من ديك الليلة. جاي قاصدني وتيبان لي موراه شي 4 ولا 5 بحالو نيت، نفس ال figure عندهم كاملين، بينين كاملين ولا دارو. جاو وقفوا حدايا، تقدم هو زعما ديك اللعبة ديال انا هو الشاف ديال ال squad. جا لقدامي وهو يقول لي واش عقلتي عليا؟ قلت له واش انت اللي عقلتي عليا؟ قال لي عقلت عليك وياك هادي. ديك الوقيته رمى لي واحد المخمره ود العبد مازال فيها هاد الخفلات هادو. شديتو وانا نرميه، جاو خوتنا في الله بغاو يدوروني. ديك الوقيته تنشوف داك عشيري اللي كيوقف حدايا زاد معايا، تيبان لي تيهز بنادم وتيرميه حتى طيحناهم كاملين. ديك الوقيته بداو كيشوفو فينا ويتمو غاديين. ودي هادو غادي تضربوهم، غادي تدي فيهم غاد الذنوب، دابا باينة غادي يمشيو يجيبو لينا والديهم ما فيهاش. قلت له شكرا بزاف، قال لي لا عادي، وكان غير واحد ولا جوج ما كنتش غادي نزيد، ولكن ملي بانوا ليا كثار بان لي غادي يسلخوك داكشي علاش اللي زدت معاك. قلت له اش منيتك هادو غادي يسلخوني؟ بدا كيشوف فيا ويقول لي لا حاشا انا اللي كانوا غادي يسلخوني. بدينا تنضحكوا ديك الوقيته حتى تتبان ليا منال جاية لعندنا. قلت لينا اش هادشي درتو ليا هنايا قدام ال boîte؟ قلت لها ولكن راه هما اللي جاو عندنا. قلت لي المهم ما بغيتش حتى شي تبرير، اجي معايا للبيرو بغيت ندوي معاك. وفاش يخرج هو وديك الساعة تتبعني انت. ديك الوقيته دوات مع داك ال garde corps الاخر، تميت غادي وقصده تبعتها من اللور. دخلنا انا وياه للبيرو، قلت لي راني شفت كلشي، هو اللي جا وقف عليك، ولكن راه ما كانش عليك دير داكشي، كان عليك غير تصدرو وصافي دوي مع عادي، علاش قلبتوهم ضربه؟ دابا تصوروا كان وقفوا عليكم صحاب الوقت. قلت له شنو غادي يوقع؟ هما اللي جاو لعندي انا ما مشيتش عندهم. قالت لي واخا هكاك غادي يجمعوك حتى انت معاهم، علاش غادي يبداو يسولوا بنادم شكون اللي جبد؟ قلت لها المهم دابا شنو بغيتي؟ قالت لي ما بغيت والو، بغيتي نقول لك علاش درتي داكشي؟ قلت لها حيت هو اللي جا وقف عليا. قالت لي ولكن شنو بينك وبين هذاك الدري؟ قلت لها هذاك الدري كان عشير ديك ختنا اللي كنت ديك الساعة جيت على ودها لهاد ال boîte هذا، داكشي علاش شافني جالس معاها وكيحسب له بلي انا هو عشيره. فاش كنت سكران ضربني تما كنت ضربته وقال لي بلي غادي يجيب لي اللي حكر عليا، ومشى جاب لي هاد الخمسة هادو. قلت لي يعني طارين بلانات بزاف في هادشي هذا. قلت لها قلت لي المهم صافي ماشي مشكل، ولكن المرة الاخرى ما تعاودش دير بحال هادشي هذا. قلت لها صافي هاد المرة ما غاديش تعاود، ولكن بشرط. قلت لي شنو هو هاد الشرط هذا؟ قلت لها الدري الاخر اللي كان مريح حدايا عندك ديري معاه شي plan اللي خايب، حيت راه بسبابي باش طرا له هادشي هذا. قلت لي صافي ما تخافش، ما غاديش ندير معاه شي حاجة اللي خايبة، غادي نعطيه غير انذار وصافي. قلت لو كان جيتيني الهضرة مزيان وكان ما درتي ليه لا انذار لا والو. الدري مسكين تيبان بلي دخل سوق راسو. قلت لي صافي غادي نشوف كي ندير، حيت راه ضروري خصني ندير معاه شي plan باش هكذا ما غاديش يقول بلي تسالت معاه، ومرة اخرى غادي يدير شي plan اللي خايب بحال هكا. قلت لها صافي. ديك الوقيته خرجت من ال boîte، مشيت حدا خونا في الله، قلت له راه قالت لك تمشي لعندها. قال لي شنو درت معاك انت بعدا؟ قلت له عطاتني انذار. قال لي دبرت عليها، انت اللي مزوطه فيك عطاتك انذار، هاد انايا ما نعرف شنو غادي دير معايا. قلت له غير سير غادي يكون خير. قال لي داكشي اللي كنتمنى. خونا في الله دخل، بديت كنتسناه حتى جا. قلت له شنو دارت معاك؟ قال لي ما دارت معايا والو، صدماتني بالرجوله، كيحسب لي غادي دير معايا شي plan اللي خايب. قلت له ما دارت معاك والو حيت انت ماشي انت اللي جبتي صداع داكشي علاش. قال لي واقيلا داكشي علاش. المهم بقينا واقفين انا وياه تدازو يامات حتى لواحد النهار مريح انا وياها في الدار وكنتفرجوا، حتى نطقات وهي تقول لي كتبان صحيح شوية. قلت لها ياك ما خصني واقيلا نكون صحيح بزاف اكثر من هكا باش نخدم ديك الخدمة اللي خدام فيها. قلت لي لا ما قصدتش هادشي هذا، كنقصد باللي كتبان بلي عندك forme اللي زوينه. قلت لها ضروري. قلت لي واش فايت كنتي كتريني في شي salle ديال الحديد ولا شنو؟ قلت لها لا، ما عمرني تريني في شي salle ديال الحديد، وقيلا غير بسبب البني داكشي علاش اللي طلعت هاد ال forme هادي. قلت لي مزيان، اش بان لك ندويلك مع واحد السيد تنعرفو عنده واحد ال salle ديال الحديد، الا بغيتي تدخل تبدا تريني فيها. قلت لها غير بلا ما تدوي لي معاه، انا غادي نشوف شي وحده اللي تكون زوينة وغادي ندخل نتريني فيها، اما لا تبعتك نتيا غادي نصدق دخل شي وحده اللي كيترينيو فيها غير الناس اللي bourgeois، وغادي نصدق نبدا نحط تماك ال salaire ديالي كامل. قلت لي الا جات غير على الخلاص انا نبدا نخلصولك، غير ما تهش لهم. قلت لها صافي مزيانه، نبدا نتريني فابور احسن حاجة. قلت لي عزيزه عليك غير الحاجة د الفابور. المهم بدينا تنضحكو انا وياها وكنتفرجو حتى ضربات ديك العشية. مشينا انا وياها لل boîte، داز داك النهار ولا غد ليه تنفيق على التليفون تيصوني ليا. جاوبت لقيت منال هادي اللي كتصوني ليا. قالت لي بلي راه دوات مع داك خونا اللي قالت لي البارح. قلت لها وشنو قال لك؟ قالت لي قال لي بلي غادي تبدا تمشي 3 ايام في السيمانة. قلت لها وامتى الوقيته؟ ماهيش الساعة. قالت لي مع 8. قلت لها ولكن راه 8 ماهيش تنجي لل boîte. قالت لي ماشي مشكل، تبقى تجي حتى 10. قلت لها صافي plan. قلت لها شكرا ليك بزاف. قالت لي على حساب الخلاص انا غادي نبدا نخلصو كل شهر قبل ما تسلم من داكشي. قلت لها صافي شكرا. قالت لي ماشي مشكل. المهم ديك الوقيته نتو كليت شوية، موراها بقيت جالس وكنلعب في داك التليفون حتى تنشوفها تتصوني ليا عاود. جاوبتها وقلت لها اش تما؟ قلت لي على حساب البلاصة فين كاين داك la salle، واش عندك واتساب باش نصيفط لك localisation؟ قلت لها راكي عارفه عندي غير هاد القشقال هذا، عاد العشية انا وين شريت شي تليفون. قالت لي المهم انا غادي نعتولك. بدات كتنعت ليا حتى عرفتو فين كاين، وانا نقول لها واش غادي نمشي نيت هاد العشية؟ قالت لي اليوم وغدا ما تمشيش وبعدو غادي تمشي، المهم تبدا دير نهار نهار لا. قلت لها صافي. قالت لي المهم حتى العشية ونتلاقاو مع 10 في ال boîte. قلت لها صافي.